ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون ولا يخشون أحدا إلا الله. ما شاء الله ما شاء الله. وكفى بالله حسيبا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. ما شاء الله ما شاء الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. ما شاء الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
الله ما شاء الله. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله.